وحشومه. الناس مستبدين تيبغيو والله يتحكموا. عينينا تعمينا. دابا مثلا انت دخلتي، ياك؟ دابا انت دخلتي، انا سلمت عليك، ياك؟ واه. مثلا انا انت دخلتي، ما كيحملكش شي حد ولا عارفك شي حد. انا سلمت عليك. صافي كتولي عدوه. صافي. صافي. علاش؟ فهمت. راه هذيك السيدة راه راه معاه مع العصابه. مع العصابه، الله يرضي. هذا الشيء مع دابا العصابة. ملي تطلع شي وحده وتتقول افلانه حشومه عليك، هذيك السيدة ما دارت لك والو، خليها عليك في الثقه، صافي وليتي انت نوض لك ونقول لك واش فهمك انت، واش تتعرفي شكون انت، واش تكوني، صافي وليتي من العصابه، صافي المرة الاخرى. وفعلا كيأثروا على الناس. انا جميلة اختي، والله الا في الاول انا كنت دائما كندخل عندك فعلا بصح. والوقيته اللي بداو كيوصلوا هكا جميلة كيلقينا هنا دارت هكا، وفعلا دخلوا لي الشك وليت كنقول واه ما يمكنش. جميلة يعني وشنو زعما مندسه كيما خلاوها هما. وراه هادشي ماشي وقع ليا، راه انا كنت كندخل عندك. ايه ماشي غير انا اختي، وقع لبزاف الناس. والله ما غنعس هاد الليلة تنهضر مع جميلة. ايوا تصنتي ليا، انا مناعسه في داري، ما بيا ما عليا، ما تندخل عند حد، ما فراسي كاع شي، ما دخلتش يومين. يا كنت عيانه، تلقيت راسي كاع دابا عمرت حليت الواتساب، لقيت راسي دايرين faux compte بسميتي وداخلين معلقين في شي قنوات وبتصويرتي ودايرين القلوبه في الانستغرام ولا ما عرفت فين دايروا كي داروا وصوروا ومصيفطين لزينب شوفي جميلة بطماويه ها هي دايرة القلوبه البطمه، شوفي جميلة ولا تتقول لي تتقول لي لازم دابا قلت لها انت كتشوفي لازم انايا كنت دخلت ودرت انا ندخل عند باطمه وندير لها القلب ما سوق حد فيا، نقول لك دخلت وعجبتني شي اغنية مثلا ولا شي حاجة ولا شي سهره ولا شي حاجة، نقول لك دخلت على انا خايفة من شي حد، راه انا حره في راسي. بغيتي تحكم واش انت لازم عندك شي مشكل مع دنيا باطمه؟ واش عمرك هضرتي فيها؟ واش عمرك هذيك السيدة هضرات فيك؟ لا. واش هذيك السيدة عمرها هضرات فيا انا ولا لا؟ اذا علاش حنا هاد الناس بغاو يديرونا باطماويين بعقلهم هما وبقلبهم هما، حيت هما عندهم صحة، حيت هما هذوك الناس انا ما تنجبدها، ما كنعايرها، ما كنقول لها لا خايبة، ما سوقيش، حيت هذاك الميل احنا نكونوا بطماويين وحنا بقى فينا داك السيد وبغينا نتضامنوا معاه، تضامنا معاه من قلبنا لينا فريد مثلا. راه هادشي انا تلاقيت، دابا انا تلاقيت مع ناس مراكش باطماويين، ماشي تيعجبهم باطمه وصافي، هاد كلمة باطماويين ما تيقبلوهاش هما، كيقول لك تتبقى فينا ديك السيدة من خلال داكشي اللي داك التنمر وما عرفتش هي هما تتبقى فيهم، بقات فيهم. المهم انسان متضامن من قلبه. كتبقى فيهم. قالت لك هذاك الشيء اللي تتعرض ليه وداك الشيء تتقال عليها وداك الشيء وداك حيت لا تغني وتيبقاو يعايروها وداك التجميل وهذاك، قالت لك ولكن ملي كنعاودوا لهم القصة ما يبغيوش عليه شي حاجة. ملي كنهضروا على المديمي وتتقول لك المديمي عرفناه وتندخلوا عند التحفة وكنسمعوا، كنا كندخلوا ولا دخلنا هنا ولا سمعنا داك السيد في الاول كيفاش كاين اللي انقطع صافي مشى في حاله ما بقاش كاع، مشى بزاف ديال الناس مشاو بزاف. كتقول لهم تيقول لك هي عرفنا السي المديمي مسكين واش باقي دار، راه باقي والله. بابا وفينا هي مجدولين وفينا شحال ديال الناس مشاو وتيبقى فيهم وتيقول لك الله يفرج على داك السي المديمي والله يشوف من حال هذيك الام، وتيقول لك هذيك السيدة هذيك المغنية حتى هي الله يدير لها شي تاويل في حياتها، يعطيها شي عقل. انا كنقول وهذا الشيء تيقولوا هما ما عندهمش الشر في قلبهم لا مع المديمي ولا مع باطمه. هذه اللي كان ما عندناش اختي مع حتى شي حد شي عداوة مع تيقول لك حنا ما تنبغينا نحبس لا المديمي لا الباطمه، هذيك ولد بلادنا وهذيك بنت بلادنا من الاخر. حنا تنبغيو نحبس المجرم اللي تيحكموا الرواح، يستاهل العقوبة. تنبغيو نحبس شي واحد اللي كيهدد السلم البلاد، شي واحد اللي كيجريسي، شي واحد اللي تيمخر، شي واحد اللي تيشهد الزور. اما واحد الانسان غلط في غلط، وقع ليه غلط، او لا شي حد صنع ليه غلط، كنطلبوا الله يدير ليه شي تاويل ويفرج الله عليه. يهدي ما خلق. هضره الله يهدي ما ملي خلق. كتجي هضرتهم كتلقاي هضرتهم منطقيه. علاش انا بغيت نعادي واحد الانسان ما كنعرفو، عرفتو غير عن طريق التلفازه، سمعتو كيغني ولا سمعتو مع حد. تيقول لك اودي واش انا مفروض عليا نعادي هذاك الانسان باش نرضي واحد اخر يبغيني؟ راه ما يمكنش. نبقاو شادين ليه في داك الغلط، ما نساعدوش انه يتصلح او لا ما نساعدوش انه يتحسن. اما فضل لينا حنا ننصحوا الناس ويتحسنوا الاحسن ويمشيو في الخير، او لا نبقاو زامتينهم وكابتين. كاين اللي كيديرها غير عناد، كيزيد بنادم غير عناد، غير باش ضد صافي. غدا يطلعوك في العماريه عند ذات جميلة شاني او تا الصرصور. انا تنطلع راسي. وانا ما مشهوراش جميلة اختي، تشهرت انا مع طراغون. لا هذا راه الصرصور، صرصور اليوتيوب. فؤاد ملي كان في المغرب هنا. شوف الصرصور، شوف انا نقولها لك واحد الحاجه، انا كنخاف غير من الله. العبد اللي عنده شي حاجة بيعطيها ليا يقبطها عنده. انا كنخاف من الحساب ديال الله والباطل نطيحوا على شي حد وذنوب الناس. كفيني ذنوبي بيني وبين ربي. عند فؤاد ملي كان في المغرب وهضرت عادي، هضرت معاه قلت لها فعلا هذه هي النمرة ديالي وهذه السمية والكنية ديالي، ما دايرة لا faux compte لا حتى شي حاجة. وقلت لي الخوف من الله سبحانه وتعالى، ما اختي علاش غنخافوا؟ لا لا لا، ما انا حتى واحد ما تيفرض عليا رايه، حتى واحد ما تيفرض عليا شي حاجة. ولا كندير شي حاجة تنديرها، ولا بغيت نقول شي حاجة نقولها، ولا ما تنديرش ما تنديرش. ولا عندي ثقة في شي حد عندي، ولا فقدت فيه الثقة صافي فقدتها فيه. ما عمرني بنادم تيفرض عليا اش ندير ولا كي ندير ولا اش نقول. هكا انايا في حياتي دائما، وما عمرني كنفر بنادم. c'est normal عادي. واش انسان يجي واحد يطبق عليك قانون ديالو شوية لاباس؟ لا اختي حتى واحد ما يفرض عليا. انا بغيت الناس كلهم يحيدوا الخلافات والنزاعات ويصلحوا من نفسهم ومن المحيط ديالهم ومن الناس ويكونوا مؤثرين. عرفتي دابا شنو هو ال youtubers؟ راه الا تتصنت لك غير 20 واحد، تصوري كديري ال live كتصنت لك، كتمشي كتلقاي تصنت لك 2000 واحد ولا 1000 واحد ولا 8. راه هذاك الانسان من هذاك ال live ديالك يقدر يستافد، يقدر يتعلم، يقدر يكون عنده هذا في تيبان مؤثر. le temps فاش هذاك الانسان كيكون فاقد هي فكرة او لا غير هو عارف، ولكن حاجة كنستافدوا منها واخا يعرف الانسان واخا نقراو حتى نعياو شي حاجة بسيطة كنستافدوا. شوفي داكشي اللي كتقريك الدنيا والحياة ما تقريش لك المدارس وما تقريش لك الكتب. تيقول لك واحد المثل مغربي اللي فاتك بليلة فاتك بحيلة، فهمتي؟ والدنيا دابا كل كي تيجربها كل كي تدوز عليه. ومن الاحسن نستافدوا من الناس لان تيقول لك سال الطبيب، صاب المجرب ما تسال الطبيب. voilà، انه داك اللي مجرب شي حاجة ولا مجرب تيكون عنده فكرة، تيكون عنده خبره، تتكون عنده تجربه، خصك تصنت ليه وتناقش معاه. شحال من واحد دار عند راسو صعصع وكان هو تيطيرها في السماء وتنقز، وفي الاخر لقى راسو نزل اسفل السافلين، فهمتي؟ لانه بنادم يكون فرعن وتكون فيه الخصال ديال فرعون وما يخافش الله ويبان ليه راسو هو القوة وهو كل شيء. هذاك الا وكيموت كيموت بالضعف دائما. هذاك الانسان كيقتلو الله بالضعف، باش بالقوة تيموت بالضعف، باش يبين ليه الله بانه القوي هو الله وتترجع القوة لله، فهمتيني؟ داكشي باش بنادم كيما كان نوعو ما يبقاش متجبر وما يبقاش متعنت لشي افكار اللي تيكونوا هما خاطئين، وهو ما بغاش يناقش، ما بغاش يناقش وما بغاش يعترف بها، ما بغاش يعترف ما كيبغيش يعترف بها باللي راه خاطئ. الو. ايه تنقرا انايا غير هذا السرسور، العنوان ديال جميلة شايط تعترف بالتنمر على دنيا بطل وتنتضامن معها وسير نتايا. واش انت مسالي قبك هذاك الصرصور؟ هذا قشبال، هي قشبال. العنوان ديالي انا تنهضروا، انت ما جيب خبار اش واقع، انت راه جاي غير مدفك، انت جيتي حتى تبغي يسالي الفيلم بطلع الكتبة. واش نتايا تسحب لك واش انا؟